لماذا أنت فقير وتبقى فقيرا؟ ولماذا الغني يكسب الثروة ويبقى ثريا؟ أنا أؤمن أن أي شخص لديه القدرة ليكون غنيا، لكن لماذا لا نجد أسباب الغنى إلا في يد القلة القليلة؟ هذا التساؤل يتم طرحه على الدوام. الإجابة تكمن في أن الأغنياء تعلموا مهارات قوية ومبادئ دائمة يقومون بممارستها كل يوم، وهذا ما يبقيهم أغنياء. هذه المهارات والمبادئ التي يتقنونها هي ما يختلفون بها عن الأشخاص العاديين. إنها ما يبقيهم في حالة ثراء. قد تتغير الظروف، لكن المبادئ تبقى هي. بهذا الفيديو سنعرفك على أهم هذه المبادئ. المبدأ الأول: الأشخاص الأغنياء يعتقدون بوفرة المال، لكن الأشخاص الفقراء يعتقدون بقلة المال. الأغنياء لديهم عقلية مختلفة تماما عندما يتعلق الأمر بكيفية كسب المال. تبدأ من طريقة تفكيرهم. هم يفهمون أن أفكارهم هي من تولد أفعالهم، وأفعالهم هي التي تأتي بالنتائج. مستوعبين القانون الأول للنجاح المتمثل في أن حالتك وما أنت عليه بالداخل سينعكس عليك في الخارج. عندما تدرك أن أغلب الأشخاص فقراء، فمن الجيد أن تعي أنك لن تذهب بعيدا بتلك العقلية التي اختاروا أن يتبعوها. ضع في ذهنك دائما وتصرف أن العالم مليء بالأموال، وعليك فقط أن تجد طرقا لتكون بين يديك. المبدأ الثاني: الأشخاص الأغنياء يرون الفرص، الأشخاص الفقراء يرون المشاكل. تخيل أستاذا قام بتدريس تلاميذ أحد الثانويات، وبعد اجتيازهم للامتحان النهائي فشل معظمهم، وفي السنة الموالية عاد نفس الأستاذ للتدريس فيتفاجأ بأن معظم التلاميذ أعادوا السنة وسيدرسهم مرة ثانية. فكان رد فعله أن هذا سيء جدا، وهؤلاء التلاميذ لا يصلحون للدراسة. من جهة أخرى، أستاذ آخر وفي نفس حالة الأستاذ الأول رأى الأمر من ناحية أخرى تماما. فبعد إدراكه لنقص التلاميذ جاءته حالا فكرة لاغتنام الفرصة وكسب المال وتقديم النفع الإيجابي للتلاميذ. يكون هذا إما بتأليف كتاب كدليل إرشادي يعين على الاجتياز الأمثل للامتحان، أو تقديم دروس دعم إضافية للتلاميذ ويدفعون مقابلها. الفرق بين الأستاذين هو: الأول رأى مشكلة والثاني رأى فرصة. في حياتك عليك أن ترى دائما الفرص في وسط المشكلات، فربما تكون أحدها مشروعك المستقبلي. المبدأ الثالث: الأشخاص الأغنياء ينتقون معارفهم عكس ما يفعله الفقراء. قل لي من أصدقاؤك سأخبرك ماذا ستصبح في الحياة. المحيطون بك هم من يحددون دخلك. المعنى المقصود هنا أن شبكة معارفك هي التي تحدد القيمة الصافية لأرباحك. الأشخاص الأغنياء حذرون وحريصون على إنشاء شبكة معارف محيطة بهم، متصفين بالتفكير العالي والرغبة في الاستثمار والربح. والأشخاص الذين يمتلكون الأفكار التي تستثمر لتتحول إلى منجم من ذهب. قضاء الوقت مع الأشخاص الأغنياء أمر مهم إذا كنت تريد النجاح ماليا. سوف تشعر بالذهول للتغير الذي سيحدث لك عندما تستمع للأشخاص وكم يجنون في اليوم الواحد. المبدأ الرابع: الأشخاص الأغنياء يجعلون المال يعمل لأجلهم، بينما الأشخاص الفقراء يعملون من أجل المال. عدد كبير من الناس يعمل لأجل المال، وهذا الانطباع نما معهم منذ الصغر. يقولون لك لتصبح شخصا ناجحا يجب أن تدرس بجهد، وأن تحصل على العلامات الجيدة، لتدخل أفضل الجامعات، ثم الحصول على وظيفة جيدة، ومنها تقوم بتوفير المال حتى التقاعد. ليس هنالك خطأ في هذا المسار، لكن روبرت كيوساكي مؤلف كتاب الأب الغني والأب الفقير قال إن المشكلة في ذلك المسار أنك لن تستطيع الحصول على المال إلا إذا عملت في وظيفة مرموقة وبراتب عال جدا ومزايا فريدة. قال: إن الشيء الوحيد ذا القيمة الذي تقوم بمبادلته هو الوقت في الوظيفة. نحن نبادل وقتنا بالمال، فدخلنا محدود لأن وقتنا محدود، والسبب في ذلك أن ساعات العمل محدودة، فأنت تكسب المال في وقت العمل ومنه. لكسب مال أكثر يتوجب علينا العمل لساعات أطول، وهذا مرهق بدنيا.
يقول روبرت كيوساكي صاحب كتاب الأب الغني والأب الفقير، الذي ستجد ملخصا له بالأعلى، أن الأب الغني أخبره بأن الفقراء والطبقة المتوسطة يعملون لأجل المال، بينما الأغنياء يعمل المال لأجلهم. يقومون بهذا من خلال التعلم كيف يستثمرون، ويضعون أموالهم في مشاريع وأصول في الشركات لتجلب لهم مداخل كبيرة، حتى يصلوا لمرحلة لا يعودون فيها بحاجة للعمل بجهد. ببساطة هم ينفقون أموالهم في الأصول، أي يستثمرونها، بينما الفقراء يقضونها في مصروفاتهم اليومية. في حياتك فكر وابدأ في إنشاء أصول تحقق لك دخلا دون أن تضطر للعمل. كانت هذه أهم المبادئ التي يستخدمها الأثرياء ليبقوا أثرياء. إذا كنت تعرف مبادئ غيرها، شاركنا بها في التعليقات.